أكيد سمعتوا خلال سنة 2020 وبخصوصا بالجزء الثاني من سنة 2020 أنه صار في رفض إقامات للأجانب، والأشخاص عم تبحث حلول عن هذا الموضوع. شو قصة الرفض من البداية للنهاية؟ السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده. مثل ما عودناكم دائما عم نحكي عن اهم الامور المتعلقه بالاجانب في تركيا. اليوم حلقتنا بدنا نحكي عن موضوع الاقامات. اكيد سمعتوا خلال سنه 2020 وبخصوصا بالجزء الثاني من سنه 2020 انه صار في رفض اقامات للاجانب. شو قصه الرفض من البدايه للنهايه؟ قصه الرفض انه تركيا بسنه 2014 طلعت قانون الاقامات السياحيه اللي بيحق لك انك تبقى سياحيا او كسائح يعني في تركيا مدة من سنة إلى سنتين، وحتى إذا حبيت تجدد بتجدد لك ما في مشكلة. لكن بسنة 2020 اللي صار إنه صار في ضغط كتير كبير، وتركيا مارقة بأزمة اقتصادية كمان بسيطة بسبب كورونا مثل أي بلد تاني. فالعدد الكبير هذا بدهم يخلصوا شوي منه. رجعوا يفعلوا القانون القديم اللي هو إنه بعد ما تساوي الإقامة لمدة سنة أو سنتين وتنتهي ما عاد فيك تجدد، وصاروا يعطوا الأشخاص رفض. خلينا نحكي خطوة خطوة. إذا بحال أخذت رفض شو المفروض منك إنك تساوي؟ بس يعطوك ورقة الرفض إنه ما عاد فيك تجدد إقامتك. المفروض إنك تغادر تركيا خلال 10 أيام من تاريخ استلام ورقة الرفض. إذا ما غادرت تركيا بهذا الوقت راح يترتب عليك غرامة مالية، وراح يترتب عليك كمان منع دخول تركيا على حسب المدة اللي حضرتك بقيتها بعد الرفض. طيب وإذا أنا غادرت تركيا خلال 10 أيام، شو اللي ممكن أعمله؟ يعني كيف ممكن أرجع مرة تانية؟ يمكن أنا عندي حياة هون، مؤسس شغل، مؤسس شيء تاني، وحابب إني أرجع أكمل حياتي، أو بلدي غير مستقرة نوعا ما. هلا إذا بلدك غير مستقرة أساسا هن عاملين استثناءات بحال كان بلدك فيها حرب واضحة مثل سوريا، العراق، ليبيا، اليمن، آه، بعض الدول الإفريقية. هدول مستثنيين أساسا من قانون عدم تجديد الإقامات، يعني هدول بيجددوا إقاماتهم بشكل سليم ما في أي مشاكل. طيب إذا بدنا نحكي كمان عن بلدي غير مستقرة نوعا ما لكن مو بشكل كتير واضح مثل لبنان. لبنان غير مستقرة نهائيا ماديا حاليا، لكن لا يعتبر هذا الشيء حرب واضحة فيهم، فما عم يعطوا استثناءات، بالعكس عم يرفضوا جميع الإقامات. طيب بنرجع للنقطة اللي حكينا عليها قبل شوي. إذا حبيت أرجع على تركيا كيف فيني أرجع؟ فيك ترجع على تركيا بعد ما تخرج منها إن شاء الله بيوم، بعد 10 أيام، إمتى ما بتحب ترجع، لكن على جواز السفر فقط من دون إقامة. وتقعد هون الفترة اللي مسمحت لك اللي هي من شهر إلى 3 أشهر على حسب الجنسية. في بعض الجنسيات بيحق لهم يبقوا 30 يوم، وأقصى حد هو 90 يوم. طبعا لما تخلص هي الفترة كمان لازم تغادر تركيا قبل هي الفترة مشان ما تحصل على غرامة مالية بالمطار أو منع دخول تركيا مرة ثانية. طب امتى بقدر طلع إقامة سياحية مرة ثانية؟ للأسف ما راح تقدر تطلع إقامة سياحية قبل 6 أشهر من تاريخ الرفض، لكن بيحق لك تطلع أي نوع إقامة ثانية. يعني بحال أنا ارتفضت إقامتي، حملت حالي وطلعت برات تركيا خلال 10 أيام مهلوني إياها، بس حبيت أرجع لهون مرة ثانية، بدي أسوي إقامة سياحية غير مقبولة لبعد 6 أشهر، ففيني أشوف إقامة طالب، إقامة عقارية، إقامة عمل، أي نوع إقامة تانية غير الإقامة اللي كانت معي نفسها. يعني إذا كانت سياحية بدي بدل، إذا كانت عمل بدي بدل، ما بحق لي أساوي نفس الإقامة القديمة اللي كانت عندي. طيب كمان سمعنا بشهر 9 2020 انه رجع طلع قانون استثنائي ثاني وصاروا يسمحوا بتجديد الاقامات، يعني بالشهر الحالي اللي احنا فيه هلا. صحيح، لكن كمان هذا مو تجديد الإقامات لكل الجنسيات دون استثناء. تجديد الإقامات للأشخاص العالقين بسبب أزمة كورونا. يعني مثلا أنا كسعودي موجود في تركيا، تركيا فاتحة مطاراتها باتجاه السعودية، لكن السعودية مسكرة باتجاه تركيا، فأنا عالق ما بحسن إني أطلع. إذا رفضوا لي إقامتي هذا الشيء يعني ظلم يعتبر، فمشان هيك رح يرجعوا يجددوا لي اقامتي، لانه انا بلدي مسكره اللي هي السعوديه ما فيني ارجع لهنيك، رح يجددوا لي اقامتي مره ثانيه بسبب انه في ازمه كورونا. اما لنحكي عن جنسيه ثانيه، مثلا نحكي عن المغرب العربي او لبنان او اي بلد ثاني غير الاستثناءات اللي حكينا عليهم بالبدايه، اذا بلدي فاتحه المطار فانا ما بيشملني الاستثناء تبع شهر 9 الجديد. يعني نحكيها بشكل عملي اكثر للتوضيح. انا مقيم هون، جنسيتي لبنانيه،
صار عندي رفض للإقامة وأنا متوجب علي إني غادر تركيا خلال 10 أيام. طلع هذا القانون الجديد الاستثناءات، بس هذا خاص بكورونا. إذا لبنان فاتحة المطار لتركيا وتركيا فاتحة المطار للبنان، فأنا هذا القانون ما بيشملني، لأنه المطارات مفتوحة وبلدي فيها تستقبلني، ما في أي مشاكل، فأنا ما بيشملني هذا الشيء. طبعا من حقي إني أقدم ورقة ثانية، يعني طلب ثاني للنظر بملفي للإقامة السياحية، لكن القانون بينص على شغلة اللي هي دفع الضرائب الدبل. يعني أنا كنت أدفع مثلا ضريبتي 180 ليرة ضريبة الإقامة تبعي، صرت بدي أدفعها ضعف المبلغ. إذا كانت البلد الثانية مسكرة مثل ما حكينا بشيء مثل السعودية فرح يجددوا لي، وإذا كان البلد فاتحة ما راح يجددوا لي. والاستثناء لكل الجنسيات تحسنوا تقدموا مرة ثانية، لكن مو شرط حصولك على الإقامة 100%. يعني حتبقى أنت حتدفع الرسوم وتمشي بالمعاملة كاملة وتنتظر، بعدين ممكن تزبط أمورك وممكن ما تزبط الأمور. طيب شو الحل إذا أنا طلعت من هون وما عندي فكرة كيف بدي أرجع مرة ثانية؟ مثل ما حكيت لكم فينا نعمل إقامة عمل، إقامة عقارية، إقامة طالب، بس أنا كيف بدي أعملهم هدول الشغلات؟ يمكن ما عندي فكرة عنهم. فيك تسافر على بلدك، بس ترجع تسجل بأي جامعة من الجامعات الموجودة. طبعا أسعار الجامعات معروفة، تقريبا بين 1500 ل 3000 دولار على حسب الجامعة. سجل بأي جامعة بدي إياها، وبقدم طلب إقامة طالب، وبقدم أوراق الجامعة، فبتطلع لي إقامة طالب. وبهي الحالة بحق لي البقاء على قد المدة اللي سجلت فيها بالجامعة. يعني أنا سجلت 6 أشهر رح ضل 6 أشهر، سجلت سنة رح ضل سنة، سجلت سنتين ممكن تطلع لي سنتين. إقامة العمل نفس الترتيب. إذا شركة زبطت لك ورقك كلياتها وأرسلت لك إياهم، أروح على السفارة بتظبط معاملتك، بعدين لما تيجي لهون بتقدم على إقامة عمل، لأنه أنت جاي على شركة تشتغل فيها، وهيك بيروح عنك قصة المنع والانتظار لمدة 6 أشهر. الموضوع شوي لحد الآن غير واضح بسبب أنه القوانين عم تتبدل كتير بفترة كورونا، لكن إن شاء الله بنأمل إنه الشهر الجاي تكون الأمور أوضح. كانت حلقة سريعة بس حبينا نحكي لكم شوي عن الأمور اللي صارت، وإذا حابين تعرفوا أي أسئلة أو تفاصيل أكثر عن الموضوع، أو إذا مريتوا بهيك حالة وما لكم عارفين شو تتصرفوا، مثل العادة أنا بحط أرقام التواصل معنا وكافة حساباتنا على وسائل التواصل الاجتماعي أسفل الفيديو بالوصف، ففيكم تتواصلوا معنا بأي وقت بتريدوا لحتى نجاوبكم على كل استفساراتكم. وإن شاء الله بتبقوا بألف خير جميعا. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وكتابة تعليقات لأي مواضيع تانية بتهمكم، أو إذا في عندكم أسئلة كمان بتحبوا تكتبوها بالتعليقات بنجاوبكم إن شاء الله بأقرب وقت. كان معكم أخوكم عبادة من قناة مورنينج اسطنبول، بنشوفكم فيديو جديد بأمان الله.